ثلاث مرشحين للكهنوت كثير مختلفين يعني. خوسيه مانويل مارتينيز هو اسباني يصير كلداني بالعراق ما جيت، لكن هو حس انه ينتمي الى الكنيسه الشرقيه، كتب رساله بالبريد الالكتروني انه اريد انا اصير كاهن بالكنيسه الكلدانيه. فانا قلت له تعال شوف، مثل ما اندراوس قال فيليبوس تعال وانظر يعني. جاء ونحن كثير فرحانين منه لانه كثير ملتزم، وان شاء الله يكون كاهن مثل ما الله يريد. اما بشار فهو سيميناري عادي درس كليه بابل او من بغداد يعني. ايضا هو من هولندا، اصله الغوشي عراقي بس هو متجنس بهولندا، ومعنا ايضا زوجته راح نطلب رضا ابدها يعني. So we are so happy this morning to ordain 3 new priests in the Chaldean church with this difficult time. Jose is from Spain, and I don't know how he done it. He took our email, maybe from the Pontifical Directory, and he sent an email, I want to be a Chaldean priest. Do you accept me? I told him, come and see. And when he came, it was wonderful. And he became maybe much more Chaldean than me. I think this is the providence of God, to lead people to what is their hope or their destiny. And Bashar is an enormous seminarian from Baghdad, and also Aiden is from Netherlands.
but originally he is from Iraq. And I had him in the seminary when I was rector for 1 year. Then he left. I didn't have had his news, and also by God providence, he entered in the seminary in Utrecht, maybe Arnhem, and now he is becoming a priest. And this is also wonderful. So we pray for the three seminaries, and also we will pray for peace in Iraq and peace between Ukraine and Russia. In the beginning, I have to ask his wife if she agrees that her husband can be a priest. I remember I was a young priest, and there was also a deacon, a married deacon. Before the ordination, my bishop asked his wife, "Do you want your husband to be a priest?" She said no. Then he was not ordained. But I hope she will say yes. Good, thank you. ذكرت أنه كان هناك شماس إنجيلي راد يصير كاهن، وطلب المطران من زوجته أنه أنت تقبلين أنه يصير هو كاهن في الكنيسة؟ قالت لا، ولهذا هو ما رسم. مسكين يعني، بس إن شاء الله هي تقبل يعني. مدام لارسا، أطلب منك بكل حريتك وبكل رضاك أن تعلني موافقتك أو عدمها من رسامة زوجك أيضا كان. إني لارسا خالد متي زوجة الشماس الإنجيلي أيضا إيليا، أتعهد أمام الكنيسة المقدسة وأمام مخرياتنا الجميع وأمام الجماعة الحاضرة هنا على موافقتي الكاملة بإرادتي الحرة على تقبل زوجيتنا الكهنوتية في الكنيسة الكتانية المباركة، وسوف أشتغل بكل ما عندي من إمكانية أن أرافقه في رسالته هذه وحمل بفرح إنجيل يسوع المسيح وفقا لتوجيهات السلطة الكنسية، ولهذا وقع طالب صلوات المقام. Ask the three candidates to profess your profession of faith, make it, but not only the profession of faith, but to promise to be faithful to their priesthood. At the end, they will sign too. وبشار وأيضا سأقوم برسامتكم الكهنوتية لشعب الله
لذا أطلب منكم أن تعلنوا إيمانكم بصوت مسموع أمام الله وأمام المؤمنين الحاضرين. إني شماس الإنجيل خوسيه مانويل مارتينيز غوب. إني شماس الإنجيلي بشار باس النجيب. إني الشماس الإنجيلي أيضا إيليا ججو. بالله الآب خالقا وبيسوع المسيح مخلصا وبالروح القدس حياة، وأؤمن بالكنيسة المقدسة الجامعة الرسولية وبأسرارها وتعليمها، وأتعهد أن ألتزم بها. الكاهن خبز مكسور مثل المسيح من أجل خلاص العالم. هل تعدون أن تمارسوا خدمتكم بأمانة تامة ونقاوة كخدام لشعب الله بحسب ما يوجب روح القدس؟ نعم أعد. هل تعدون أن تقوموا بإعلان كلمة وبحسب ما يتطلب تعليم الكنيسة الكاثوليكية؟ نعم أعد. هل تتعهدون بأن تحتفلوا مقدسة بتقوى وخشوع وبحسب تقليد الكنيسة الكلدانية، خصوصا الاحتفال بسر الإفخارستية القداس والتوبة والمصالحة، محافظين على أسرار الناس، وهكذا بالنسبة إلى بقية الأسرار، تمجيدا لله ولتقديس المؤمنين الموكولين إلى خدمتكم؟ نعم أتعهد. الكاهن حامل النعم الإلهية وعمله ثمرة صلاته ومحبته وخدمته، هل تتعهدون بأن تكونوا رجال صلاة وحاملي رحمة الله وغفرانه بكل محبة وتواضع وسخاء كما يطلب منكم المسيح؟ نعم أتعهد. هل أنتم مستعدون أن تضحوا بذاتكم من أجل إخوتكم من دون طمع في الراحة أو المال أو الامتياز، ليكون تكريسكم لله وللكنيسة مطلقا وتكونون قدوة حسنة للرعية؟ نعم مستعد. هل تعدون الطاعة لأسقفكم بالتمام والكمال؟ نعم أعد. الله الذي أمامه تتكرسون وتبدأون خدمتكم النبيلة هو يبارككم ويقودكم إلى تكميل مشيئته. آمين. As a sign of consecration, the celebrant will cut a little bit from the hair of each one. That means they are consecrated. يا خوزيه ليقدسك المسيح ويحفظك من أسباب الخطيئة الآن وإلى الأبد. آمين. ليقدسك المسيح ويحفظك من أسباب الخطيئة الآن وإلى الأبد. آمين. أسباب الخطيئة الآن وإلى الأبد. آمين.
ربنا وإلهنا قونا نحن الضعفاء برحمتك اللامحدودة، واحفظنا بمعونتك فائقة الوصف، وأهلنا بنعمتك الأزلية للقيام بخدمة أسرار موهبتك الروحية، وهبنا أن نقوم بها بنقاوة القلب وصفاء النية وقداسة السيرة، يا مانح أبناءه مواهب نعمه يا رب الكل الآن وإلى الآباد.
والخبز والأمثال. وانتهى كهنوت هارون الذي كان يخدم السر والشبه، وبدا كهنوتك الروحي لغفران الخطايا والذنوب. نتضرع أن تفيض على خوسيه وبشار وآيدن المراحم والبركات، وتزينهم بعطايا الكهنوت ليقدسوا على مذبحك الطاهر بفرح وبهجة، ويؤدوا لاسمك المجد والشكر يا مانح العطايا الروحية يا رب الكل، أيها الآب والابن والروح القدس إلى الآباد. You have granted him his heart's desire. You did not refuse the request of his lips, for you welcomed him with your goodly blessings. You placed on his head a crown of pure gold. He asked life of you. You gave it to him, length of days forever. Great is his glory in your victory. Majesty and splendor you confer upon him. You make him the pattern of blessings forever. You gladden him with the joy of your face. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, now and forever. Amen.
يا رب عطيتك المجيدة على من يمد يديه نحوك وينتظرها بتلهف والشك في صفوف الكهنة الذين خدموا بطهارة وزينة بمجد الكنيسة الجامعة يا ملك الملوك ورب الكل الآب والابن والروح القدس إلى الآباء. أدهن إيديهم بالزيت المقدس علامة لحلول الروح القدس عليهم، أنه هذا الروح هو يقودهم أنه يتمموا تصميم الله. I will anoint their hands in order to be consecrated totally for their mission and to obey to what God will tell them through the Holy Spirit.
امسح بالزيت المقدس يدي خوزيه وبشار وأيضا الذين ينشرون أشعة بهائك بمصابيح معدة بعناية ويبثوا نوره على الجميع بدون انقطاع. أضع يا رب نفس خوزيه وبشار وأيضا الساجدين أمامك بخشوع وأهلهم بنعمتك أن يستعدوا لتلقي موهبتك وكالجوهر الصافية يستقبلون نورك الفريد فيعكسونه على الآخرين بانتظام. أعطهم يا رب أن يقوموا بالخدمة الكهنوتية بانتباه وأن يتآلفوا مع الأسرار بلا لوم. يا مانح المواهب الروحية والدرجات الكنسية يا رب الكل الآب والابن والروح القدس الآن وإلى الأبد. يسجد البطريرك الراسم أمام المذبح بينما يدعو الأركدياقون المرتسم ليركع على ركبتيه ويديه مرفوعة إلى فوق بهيئة صلاة ورأسه منحن إلى الأمام، ويرمز الركوع على الركبتين إلى استلام وزنتين، ومد اليدين يشير إلى التضرع لنيل مواهب الروح الضرورية لخدمته الجديدة. لذلك ينبغي النهوض والوقوف خاشعين عند تلاوة هذه الصلاة المهمة. نعمة ربنا يسوع المسيح التي تكمل على الدوام ما هو ناقص بمشيئة الله الآب وبقوة الروح القدس، لتكن معنا في كل حين
يا إلهنا الصالح وملكنا الفائض رحمة، يا إلهنا الصالح وملكنا الفائض رحمة، أيها الغني برحمتك والسخي بحنانك، أنت يا رب أقمتني بنعمتك فائقة الوصف وجعلتني وسيطا لمنح مواهبك الإلهية في كنيستك المقدسة، فأهب باسمك خدام أسرارك المقدسة العطايا بحسب التقليد الرسولي الذي تسلمته بالرسامة الكهنوتية الكنسية. أقدم لك خوسيه جار وايد ليكونوا كهنة مختارين في كنيستك المقدسة، ولنصلي كلنا من أجلهم. ولنصلي كلنا من أجلهم. وليأتي الروح القدس ويحل عليكم بمواهبه ويكملكم للقيام بهذه الخدمة التي أفرزتم لها بنعمة ابنك الوحيد ومراحمه، فنؤدي لك المجد والإكرام والشكر والسجود، ولابنك الوحيد ولروح قدسك القدوس الآن وإلى وكل ما فيهما، أنت يا من اخترت كنيستك المقدسة وأقمت فيها رسلا وأنبياء ومعلمين، وكان ليكملوا القديسين ويقوموا بالخدمة ويبنوا جسد الكنيسة. أنت يا رب القوات العظيم وملك البشر قاطبة، انظر الآن إلى خوزيه وبشار وأيضا واخترهم اختيارا مقدسا بحلول الروح القدس عليهم، وهبهم كلمة الحق
لينطقوا بها، وافرزهم للكهنوت أيها الرب الإله القدير، لكي يضعوا فيضعوا أيديهم على المرضى فيشفون، ويخدموا مذبحك المقدس بقلب طاهر وبنية مستقيمة، ويقربوا لك قرابين الصلاة وذبائح الشكر في كنيستك المقدسة، وبقوة موهبتك يقدسون جرن المعمودية الغافر للولادة الروحية لمن تدعوهم نعمتك، ليشتركوا في كرامة أبنائك، ويغفروا خطايا شعبك، ويزينوا أبناء الكنيسة المقدسة الجامعة بأعمال القداسة تمجيدا لاسمك القدوس، فيكون وجههم مشرقا في العالم العتيد على الخدمة الطاهرة التي يؤدونها أمامك، ويقفون أمام عرش عظمتك الرهيب، بدال بنعمة ابنك الوحيد ورحمته، فلك المجد والإكرام والشكر والسجود لك ولابنك ولروحك القدوس الآن إن الحلى التي يرتديها الكاهن الجديد في خدمته الليتورجية تشير إلى طابع النبوءة والملوكية الذي يمثلها الكهنوت، الذي يعيشه بالألم والمجد مع المسيح في وسط العالم. فالهرار النازل على صدره بقطعتين يدل على طبيعتي المسيح الإلهية والبشرية، والزنار الذي يربطهما في الوسط يرمز إلى شخص المسيح الواحد الواقف للخدمة، ويشير أيضا إلى حمله نير المسيح. ويوضع كتاب الإنجيل على يدي المرتسم إشارة إلى أن عليه أن يتكلم عن الإنجيل وحده وليس عن ذاته. يا خوزيه، ليوشحك ربنا وإلهنا حلة البر لكي ترضيه بطهارة ونزاهة وقداسة الأرضية الآن وإلى الأبد.